مرحبا اخواني الاعزاء، اليوم عندنا معلومات عن شراب سنافين. شراب سنافين يستخدم علاج السعال المركزي ومضاد للحساسية، فيستخدم بذلك لعلاج القحة الجافة بكل انواعها والحساسية بكل انواعها واعراض البرد مثلا العطاس، الرشحة والحكة والسيلان وسيلان الانف والطفح الجلدي وحمى الشري وحمى الارتكارية والتهاب الملتحمة. العديد من الاستخدامات لهذا الشراب الجيد جدا. بالنسبة لصناعته، هذا الشراب مصنوع بالأردن من قبل شركة الجديد. أيضا يتكون من نوعيات أو تراكيز مختلفة، مثلا هذا السنافين الخاص بالأطفال. أكو سنافين نوعية ثانية شراب موجود للكبار اللي يسمونه سنافين بلاس. فيا أخوان، الشرابات بها تراكيز مختلفة، كل شراب حسب العمر والوزن أو حسب الحالة الطبية ممكن ينصرف. فبالنتيجة يا أخوان لازم ننبهكم على شغلة، أنه هذا المحتوى أو هذا الفيديو هو فقط للتوعية من العلاجات أو للتثقيف. لازم كل شخص يعرف شنو أنواع العلاجات وشلون يستخدم وشنو ما يستخدمه وشنو اللي يفيده وشنو اللي ما يفيده. فيا أخوان لازم تعتمدون على الطبيب أو الصيدلاني قبل استخدام أي دواء. أما محتوى الإنترنت فقط للتثقيف ما يصير تعتمد عليه كنصيحة طبية رئيسية. فبالنتيجة يا أخوان، شنو استخدامات هذا الشراب؟ الاستخدامات الرئيسية للسنافين هي القحة الجافة، فعال جدا في علاج القحة الجافة، فعال في علاج أعراض البرد والإنفلونزا والرشح والعطاس. أيضا فعال في علاج حمى القش اللي هي تصير مثل الحساسية الموسمية، أو تصير مثلا بسبب حساسية الجيوب الأنفية أو التهاب الملتحمة أو الارتكارية، في العديد من الحالات الطبية المرتبطة بالحساسية أو ارتفاع الهستامين. يا أخوان، شنو مكونات هذا الشراب؟ الشراب يتكون بشكل أساسي من مادتين معروفات ومشهورات، إن الدكستروميثورفان والمادة الثانية هي كلورفينارمين. هاي المواد يا أخوان، الدكستروميثورفان يشتغل على مراكز القحة اللي موجودة في الدماغ، بينما الكلورفينارمين هو مضاد هستامين من الجيل الأول، فعال في علاج كل أعراض الحساسية، حساسية، عطاس، حكة، رشح. هو ما يشتغل على الاحتقان، بس إذا عندك سيلان، إذا عندك دمع بالعين، حكة بالعين مع قحة جافة، كلش راح يفيدك. بالنسبة للاستخدامات راح يكون للأطفال، هذا من عمر 6 سنوات فما فوق. أكو مصادر تقول من 2 فما فوق، بس لازم نحدد إنه حسب الوزن أو حسب العمر أو حسب الحالة. فما يصير تستخدمه والله مرسوم عليه طفل تستخدمه للأطفال، لا، ممكن تكون الجرعة عالية وراح تسبب لك مشاكل، فلازم تستشير طبيب أو صيدلاني. يا أخوان راح تكون الجرعة مالته هي 3 مرات باليوم من عمر 6 سنوات فما فوق، وممكن بعد عمر 12 سنة ممكن زيادة الجرعة، فلازم تحددها من قبل الطبيب أو الصيدلاني. يا أخوان، بالنسبة لموانع الاستخدام، شنو اللي يمنعنا من استخدام هذا العلاج؟ اللي يمنع الربو. بالنسبة للأشخاص اللي عندهم ربو حاد أو ربو مزمن أو ربو ممكن من أي علاج يتحسس أو يصير عنده اختناق، فما يصير يستخدم هذا الشراب. أيضا اللي عنده ارتفاع بالضغط أو ضغطه ما مستقر. أيضا بالنسبة للبالغين يستخدمون هذا الشراب لازم تستشيرون طبيب، إذا مثل الامرأة الحوامل أو المرضعات. أيضا ما يصير تستخدمونه إذا عندكم حساسية من مكونات هذا الشراب، لأن كل شرابات بها مكونات إضافية أو محليات أو منكهات. أيضا بالنسبة لموانع الاستخدام الثانية، اللي عنده مشاكل في البروستات أو اللي عنده مثل ما قلنا ربو. أيضا الأسماء التجارية، الأسماء التجارية الثانية لهذا الشراب يجي بهواي عدد من الأسماء التجارية الثانية، فلازم تعتمدون على المكونات الرئيسية لهذا الشراب، ما تعتمدون بالدرجة الأساس على الاسم التجاري. الاسم التجاري فقط خاص بالشركة، أما المكونات راح تكون بأسماء مختلفة. مثلا كما موجود مثلا بالفينادون، فينادون يجي بهواي مثلا أسماء تجارية، المثال مثلا فيندكسين، أبيدون، فينادون، فيناجون، العديد من الأسماء التجارية. يا أخوان، كل شراب وله أسماء خاصة به أو تكون الأسماء مشابهة، فلازم تقرون التركيز أو التركيبات مالته. فراح أراويكم التركيبة الخاصة بهذا الشراب مثل ما تشوفون هاي، فلازم تعتمدون على التركيب. مثلا هذا ديكستروميثورفان وكلورفينارمين. فإذا استفادوا تابعونه، ولازم تستشير طبيب أو صيدلاني قبل استخدام أي دواء.